السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. معكم محمد حسن من جلوبال اوفرسيز جروب. النهارده احنا في زيارة لأحد أكبر المصانع اللي بتعمل خطوط إنتاج المياه المعدنية. احنا النهارده بنزور أحد العملاء بتوع المصنع اللي هم موردين لهم خطوط الإنتاج. خطوط الإنتاج دي للناس اللي عندها خطوط إنتاج مياه معدنية وحابة إنها تحدث خط الإنتاج. الخط دون بيتميز إن هو بيستهلك طاقة أقل، بيعطيك سرعة عالية جدا وبتوصل إلى 70,000 عبوة في الساعة، وكمان عدد العمالة أقل واستهلاك الطاقة والهواء أقل. لو أنت عندك خط إنتاج مياه وحابب إن أنت تحدثه، تابع الفيديو ده وإن شاء الله الفيديو ده يكون مفيد ليك. لو لسه بتبدأ مشروع خط إنتاج المياه المعدنية، ممكن تراجع الفيديو الآخر في وصف الفيديو، هتشوفه تقدر أنت تتابع الخطوط العادية. كنا اتكلمنا قبل كده في فيديو عن خطوط إنتاج المياه العادية. النهارده هنتكلم عن خط إنتاج المياه اللي هو الكومبي أو السريع جدا، اللي بيبدأ من 20,000 عبوة في الساعة وبيوصل في بعض الأحيان إلى 70,000 عبوة في الساعة. هنذكر لكم في الفيديو دون إيه أهم المميزات اللي بتميز خط الإنتاج دون عن الخط العادي، وإن شاء الله هنذكر لكم كمان بعض التفاصيل عن الخط، وهنذكر لكم متوسط الأسعار. هم عندهم خطوط إنتاج هنا في الصين مركبه من حوالي 5 أو 6 سنوات وشغاله بكفاءه عاليه جدا جدا. بالنسبه لخطوط الانتاج دي بتبدا من 200 مللي وبتوصل الى لتر ونص في بعض الاحيان. بعض الخطوط بتبدا من 200 مللي بتوصل الى 2.5 لتر، زي العبوه دي كده. زي ما انتم شايفين العبوه دي بتوصل الى لتر ونص، وفي منها بيوصل ل 2.5 لتر. سعة خط الانتاج اللي احنا النهارده بنتكلم عليه او اللي احنا في زياره ليه هو 30,000 عبوه في الساعه. تصميمه 30,000 عبوه في الساعه، الفعلي شغال على 28,000 عبوه في الساعه. زي ما انتم شايفين حاليا في شاشه التحكم بتاعه ماكينه النفخ او ماكينه التعبئه او ماكينه الليبلنج او وضع الستيكر، بتوصل الى فوق ال 28,000 زجاجه في الساعه. زي ما انتم شايفين حاليا احنا في مرحله تلقيم الامبولات. بيتم وضع الامبولات هنا، اللي هي بتكون عباره عن هتتنفخ وهتبقى الزجاجه. بعد كده بيتم وضعها هنا في ماكينه النفخ او السير دون اللي بيحولها على ماكينه النفخ مباشره. ندخل دلوقتي غرفه النفخ او غرفه خط الانتاج من الداخل. لو خدنا بالنا هنا في تحويل الامبولات، في فلتر دون بيعمل عمليه سحب اي شوائب من داخل الامبولات. لو في اي اتربه، لو في اي حاجه دخلت او كانت داخل الامبولات بيتم سحبها. بعد كده بيتم تلقيم الامبولات. زي ما انتم شايفين هنا عمليه تلقيم الامبولات بيتم تلقيمها داخل ماكينه النفخ اللي بدورها بتكون بعمليه نفخ الامبولات، وبيتم نقلها الى المرحله التاليه عن طريق اصابع. هنا مفيش سيوره هواء خالص زي ما انتم شايفين. بالنسبه لخط الانتاج او ماكينه النفخ او مرحله النفخ دي، بيتم التحكم في كل اجزاء من عمليه السخانات. بمعنى ان انت لو عندك الامبولات دي جودتها مش كويسه او اختلفت الجوده، ممكن تتحكم في مساله الحراره، ان انت ازاي تتحكم في السخانات اللي موجوده على ماكينه النفخ. هنا لو خدنا بالنا المرحله اللي قدامنا دي هي مرحله تلقيم الاغطيه او الكاب. هنا عمليه الكابنج، بيتم دفع الاغطيه للاعلى عن طريق السيور دي، وبيتم عمليه غسيل الغطا نفسه. بيتم غسيل الغطا وبعد كده بيتم تلقيمه او عمليه دخوله الى خط الانتاج على ماكينه التعبئه علشان يتم تغطيه الزجاجات نفسها. فهنا عمليه تلقيم الغطا وغسيله وبعد كده تحويله الى مرحله التعبئه. كمان لو خدنا بالنا هنا الخط دون عليه جهاز لطباعه التاريخ. لو خدنا بالنا الجهاز دون بيطبع على الزجاجات من الجنب. هنا لو خدنا بالنا الزجاجه بيكون عليها طباعه. هو الجهاز اللي قدامنا دون هو اللي بيعمل الطباعه على الزجاجات عن طريق الليزر، وكمان السرعه بتاعه الطباعه عاليه جدا جدا، تقدر تتماشى مع خط الانتاج. في المرحله اللي قدامنا دي هي مرحله الليبلنج او وضع الغطاء او الجزء اللي بيكون على الزجاجه، اللي هو سواء الستيكر او الشريط اللي هو البلاستيك دون. هنا ماكينه الليبلنج بتوصل السرعه بتاعتها لازم تكون متوافقه مع خط الانتاج. لو خدنا بالنا هنا احنا قلنا السرعه الفعليه 28,000، هنا سرعه الليبلنج ماشين 28,000 عبوه في الساعه. دي كلها ماكينات التغليف، بيتم تغليف بالطريقه اللي احنا شايفينها دي، وكمان بيتم وضع كود او ستيكر علشان مساله السوبر ماركت او الهايبر ماركت او المحلات الكبيره اللي هي بتبيع المنتجات بشكل عام، لازم تكون متكوده او عليها كود علشان مساله الدفع لاحقا. وممكن تختار النظام بتاع الكرتون زي ما انت عايز تحط في كرتون او عايز تحط فيه شرينك. الاثنين هم يقدروا يعملوهم هنا او المصنع يقدر يعمل المكانات بتاعتهم. اول حاجه بتميز خط الانتاج دون هو الكفاءه في الاداء، زي السرعه، قله الضوضاء، كمان بيوفر
في الكهرباء، بيوفر في الهواء، بمعنى ان هو بيتم نفخ العبوات وتعبئتها في نفس المرحله، مش زي الخطوط العاديه بيتم نفخ الزجاجات الاول وبعد كده بيتم تحويلها بسير هواء الى زي ما شرحنا قبل كده في الفيديو الماضي. من ضمن المميزات ايضا ان هو بيوفر في المساحه، لان بيتم نفخ الزجاجات وتعبئتها في نفس المرحله. الخط ده مقارنه بالخطوط الاخرى بيوفر حوالي 50% طاقه، بمعنى ان الخط الانتاج هنا 30,000 عبوه في الساعه بيستهلك بس من 50 الى 55 كيلو وات في الساعه. كمان استهلاكه للهواء قليل، حوالي 10 متر مكعب في الساعه. كمان الخط بيوفر في المساحه، مفيش سيور كتير، لان قلنا مفيش عمليه تحويل الزجاجات عن طريق سيور الهواء والكلام ده كله. وكمان ان هو صديق للبيئه، لان قله عمليه السيور دي بتخلي الامبولات او الزجاجات نظيفه من الاتربه، ما فيهاش اي مشكله. وبالتالي الميزه اللي بعد كده ان انت كمان مش محتاج تعمل عمليه غسيل للزجاجات بعد ما تنفخ الزجاجات. الخط العادي اللي كنا اتكلمنا فيه قبل كده محتاج عمليه غسيل او واشنج، هنا مش محتاج عمليه غسيل. طبعا هنا في ميزه كمان في خط الانتاج لو خدنا بالنا، ان الزجاجات بتطلع للاعلى، بمعنى ان الزجاجات في بعض خطوط الانتاج او بعض المصانع في الصين هنا الزجاجات دي بتلف كده بعد مرحله النفخ، بتلف وتتحرك. الحركه الميكانيكيه الكتير داخل خطوط الانتاج بتكون محتاجه صيانه بشكل دوري، الا ان الخط دون او المصنع دون بيعمل خطوط الانتاج عمليه رفع الزجاجه للاعلى، ده بيكون فيه قله حركه، وكمان بيوفر مساله الطاقه، وكمان بيقلل من عمليه الصيانه الدوريه. طيب بالنسبه لمساحه خط الانتاج، خطوط الانتاج الكومبي اللي احنا بنتكلم عليها النهارده دي محتاجه مساحه قد ايه؟ على الاقل خالص محتاجه 1200 متر، غير ماكينات النفخ. لو انت مش هتشتري الامبولات وهتعملها عمليه نفخ، فاذا احنا بنتكلم على المساحه بس بتاعت خط الانتاج على الاقل بتحتاج 1200 متر. طيب بالنسبه للتكلفه، هل خطوط الانتاج دي رخيصه؟ لا، خطوط الانتاج دي مش رخيصه. خطوط الانتاج دي اقل حاجه لو بنتكلم على اقل ساعه انتاجيه اللي هي 20,000 عبوه في الساعه، بيبدا راس المال للخط الانتاج دون بيبدا من حوالي $1,000,000. متوسط عمر خط الانتاج 15 سنه، وهم عندهم هنا خطوط انتاج يعني زي الخط الانتاج اللي احنا بنزوره هنا بقاله في الصين هنا شغال حوالي من 5 إلى 6 أو 6 سنوات شغال بدون ادنى مشكله. بالنسبه لاشكال الزجاجات، تقدر تتحكم في شكل الزجاجه بتغيير القوالب زي ما انت شايف كده. تغيير القوالب هنا عندهم بياخد تقريبا 5 دقائق لكل قالب عشان تغيره، وده اسرع من مصانع تانية كتير اللي بتاخد تقريبا في تغيير كل قالب من 8 الى 10 دقائق. ده كمان بيفرق جامد جدا جدا في مساله وقت الانتاج. خطوط الانتاج الكومبي دي اصلا معموله للشغل الشاق، للشغل اللي هو على مدار الساعه، بتقدر تشغلها لمده 24 ساعه على مدار اليوم، مفيش ادنى مشكله، ما بتفصلهاش، وبتكون عندها قدره على الشغل او العمل الشاق المستمر، مفيش ادنى مشكله. طبعا احنا بنتكلم هنا على الكفاءه. خط الانتاج هنا الصوت بتاعه زي ما انتم شايفين، احنا حاليا داخل المصنع، ده الصوت بتاع المصنع، الضوضاء بتاعه مش عالي. كمان لما الماكينه تشتغل بسرعتها القصوى او بالكفاءه بتاعتها العاليه، يعني لو بتشتغل دي مثلا 30,000، لو شغاله على 28,000 زي ما هي شغاله حاليا، الماكينات مستقره، ما فيش ماكينات بتهتز، ما فيش عمليه اللي هو الشيكينج وعدم الاستقرار على الارض. الماكينات ثابته جدا جدا، وده دليل على ان الكفاءه بتاعت الماكينات والصناعه بتاعتها عاليه جدا جدا. كمان الماكينات هنا متطوره في نظام التحكم، مجرد ما هي بتكتشف عن طريق المستشعرات او عن طريق السنسورز اللي موجوده داخل المراحل بتاعه الانتاج، اي زجاجه فيها مشكله بيتم طردها مباشره. لو خدنا بالنا الشاشه دي قدامنا تم طرد 3 زجاجات فقط من بدايه الشيفت. بالنسبه للخطوط العاديه ممكن في ال1000 توصل ل60 او توصل الى 80 عبوه. طبعا بالنسبه لمساله التكنولوجيا، لو خدنا بالنا هنا الزجاجات دي معموله بخط الانتاج دون من الاسفل. هنا مساله النفخ او تكنولوجيا النفخ نفسها بتخلي الزجاجه شكلها كويس جدا، وكمان مساله الصلابه بتاعتها من الاسفل مقارنه ببعض خطوط الانتاج الثانيه. لما بتيجي تعمل عمليه النفخ، فتكنولوجيا النفخ القديمه ما بتطلعش الزجاجه بالشكل الجميل ده، وكمان في مساله التأثير على صلابة جسم البي تي نفسه او الزجاجة نفسها او الكبسول نفسه. بالنسبة للليبلنج او وضع الليبل، في بعض الناس بتختار اللي هو العادي دون، اللي هو ملزوق بالشكل ده كده، اللي هو زي ده، زي الحاجات دي كده. وفي ناس بتختار اللي هو بيتم تركيبه من الاعلى عن طريق اللي هو بينكمش على العبوات بالحرارة. ففي ممكن ناس بتختار الشكل دون اللي هو ملزوق عن طريق الجلو او الغيره، وفي ناس بتختار اللي هو اللي بينزل على طول او بيتركب عن طريق الشرينك. فده موجود وده كمان موجود، تقدر ان انت تركب اليد داخل او على الزجاجه من فوق ويكون الشكل النهائي بالشكل ده كده. بالنسبه لموضوع دفع الخطوط الانتاج، ناس كتير جدا بتسال ازاي ندفع الفلوس. بيتم دفعها مباشره الى المصنع، بمعنى ان انت بتتعاقد مباشره مع المصنع، احنا بنوصلك بالمصنع وتتعاقد معاه مباشره، تدفع 30%
مقدم او عربون، وبتدفع 70% قبل الشحن. بالنسبه للتركيبات، المصنع بيوفر لك فريق من المهندسين والفنيين بيجي يركب خط الانتاج عندك، وبيقعد معاك لمده شهر تدريب وتشغيل. بعد كده فريق الفنيين او المهندسين بيرجع، وبيتبقى من مهندس او مهندسين اتنين بيفضلوا معاك حوالي 3 شهور او 6 شهور على حسب الحاجه، لضمان ان الخط شغال معاك بدون ادنى مشكله. وفي حاله ظهور اي مشكله كمان هم بيقدروا يتعاملوا مع الخط ويشغلوه في اقرب وقت. بالنسبه للضمان، هنا بيوفروا ضمان سنه، ولكن بيوفروا لك مهندسين بشكل دوري بعد سنه او سنتين بيعملوا لك عمليه تحديث او تجديد لخط الانتاج او عمليه الصيانه السنويه. طبعا خلال السنه لو في اي مشكله في خط الانتاج او قطع غير انت احتجتها بيوفروها ليك مجانا. هنا بيوفروا او بيضمنوا لما بيجي يوقعوا معاك العقد ان الخط يشتغل معاك بدون ادنى مشكله، وان قطع الغيار اللي موجوده معاه اثناء فتره التعاقد حوالي 70,000 ساعة. لو انت احتجت اي قطع غيار اضافيه في خلال فتره الضمان بتكون مجانا، لو بعد فتره الضمان بتشتريها عادي جدا جدا من المصنع. ان شاء الله لو اي حد عنده سؤال او استفسار عن خطوط انتاج المياه المعدنيه ان شاء الله يتواصل معنا مباشره على الرقم الموضح على الفيديو، او يشرفنا في مقر شركتنا في الصين. اتمنى يكون الفيديو افادكم، وان شاء الله انتظروني في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.